ايه. ليك هي هندبة، وهي عكوب، وهي خبازة، وهي هي لوبيا بالزيت، وهي لازم تكون محشي القرع. على اساس انت من وين؟ انا عشت سنين طويلة بايطاليا. يلا اتصلي بأمك. اتصل بأمي ليش؟ شو يعني ليش؟ اتصلي لأشكرها. الو ماما. ياسمين، إذا بدك تسألي عن عمر. لا لا، سواش هون بجنبي وبده يحكي معك. الو مرحبا، كيف صحتك؟ الحمد لله، شكرا لك ابني، انت شو اخبارك؟ انا منيح شكرا لك. بعتي اكلات كثير طيبه، يسلموا ايديكي. ما في شيء من قيمتك، صحه وهنا ابني. امتى رح تجي على بودروم؟ بأقرب وقت ان شاء الله. عم بستنى.